السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير واهلا بيكم في قناتنا. انا بعتذر جدا عن الفيديو اللي انا عملته لكم ده، واسفة جدا عن صوتي، بس انا حبيت اجرب معاكم الوصفة دي. وصفة حلوة جدا ومضمونة. انا جربتها عن نفسي وحسنتني عن الاول كتير خالص. انا تعبانة بقالي فترة، كان صوتي رايح خالص، مش عارفة اتكلم. لسه النهارده اول يوم اقدر اتكلم، عشان كده بدات اصور معاكم. انا بقالي فتره غايبه عنكم وبعتذر. بس ان شاء الله نرجع ان شاء الله ونكون احسن من الاول. فانا حبيت اقول لكم على الوصفه اللي انا عملتها وجابت معايا نتيجه فعاله ومضمونه. حبيت افيدكم بيها معايا، ما حبيتش افيد نفسي بس لوحدي. ان شاء الله هقول لكم على الوصفه. معايا ده ورق لورا، تمام. ومعايا كوباية مية، معايا في الكوباية التانية دي قرنفل، تمام اهو. معايا قرنفل، ربع معلقة قرنفل مطحونة، او ممكن تحطيها القرنفل اللي هو المسمار ده. انا ببقى طحنة عندي القرنفل، فعشان كده حطيت مطحون. ان شاء الله معايا كنكة، تمام. هجيب بقى كوباية المية، بسم الله كده، وهنزل بالورق اللورا ده في المية، هسيبها تغلي معاها حلو جدا. فوائد اللورا ده يا جماعة بجد طلع الفوائد بتاعته مدهشة، للقولون وللجهاز التنفسي ولمرضى السكر ولكل حاجة. ان شاء الله هنزل لكم فوائد ورق اللورا ده في فيديو تاني بإذن الله، وهنشوف الوصفة مع بعض. انا دلوقتي هحط ديت المية تغلي على البوتاجاز، تغلي جامد، ونشوف مع بعض هتبقى عاملة ازاي. دلوقتي انا حاطه الميه بالورق اللورا او ورق الغار في الكنكه كده على النار. هيغلي كويس جدا، هسيبه يغلي لما ينزل كل المواد اللي فيه ان شاء الله. بعد كده هنشوف هنعمل ايه. زي ما انتم شايفين كده الميه بدات تغلي معايا كده، هبدا انزل كده الورق كده في الميه من تحت، عشان ما يعومش معايا على الميه، على وش الميه، تمام. وهسيبه يغلي معايا شويه كده، مش قوي. وبعد كده هنحطه على القرنفل ونشوف هيبقى شكله عامل ازاي. الوقت انا خلاص الميه غلت معايا والورق الغار ده خلاص غلى معايا. هبدا بنزل بيه على القرنفل، بسم الله الرحمن الرحيم، بالشكل ده. هنزل كل الورق برضو اللي موجود معايا بالشكل ده اهو، بالشكل ده. عايزه تحطي له عسل نحل حطيه، بس هو بصراحه بيبقى طعمه حلو جدا، مش محتاج سكريات خالص فيه بجد. فانا ممكن تحطي له بس رشه صغيره من السكر على طرف المعلقه كده سكر، او هتحطي له برضو رشه من العسل على طرف المعلقه عسل ابيض. انا هسيبه بقى كده، هغطيه تمام شويه كده لما القرنفل ينزل كل الزيوت اللي فيه في الكوبايه وفي الميه، وهنرجع مع بعض نشوفه ونشرب. دلوقتي احنا سيبنا الكوبايه قعدت فتره طويله مقفول عليها اهي، اما دفى كده شايفين لونه غير ازاي اهو، لونه غير. هنبدا بقى نشيل الورق ده بالشكل ده كده، بالشكل ده. شلنا كل الورق هنا اهو، تمام. فضل معايا بقى القرنفل اهو، القرنفل اللي موجود معايا بقى دلوقتي في الكوبايه بس. عايزه بقى زي ما قلت لك حطي فيه ورق عسل او سكر تبع التحليه اللي انت عايزاها. ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، حبيت افيدكم بيه. وجربيها، اي حد عنده سعال او كحه بينظف الصدر جامد بجد، وبيفتح الجهاز التنفسي حلو قوي، وحاجات طبيعيه مش حاجات مضره. ان شاء الله هبقى انزل لكم فيديو تاني بفوائد ورق اللورا او ورق الغار ان شاء الله.
فادعوا لي ربنا يشفيني، وان شاء الله نرجع لكم تاني. ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، يا رب يكون عاجبكم ويفيدكم. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.